تعبان ويرتاش. على كوسر حوشنا التعبان ويرتاش. هل نيشان للضيع طريقه بديرتنا لحد الآن، والله اللي يشوف بنية يحسبها رفيجه. أرد أصل من أريد أتزامط وياكم. على كوسر حوشنا التعبان يرتاج. هلي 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 نيشان للضيع طريقه بديرتنا لحد الآن، والله اللي يشوف بنية يحسبها رفيجه. أرد الأصل من أريد أتزامط وياك، أرد للملفع ودكت العليجة، للشرقاطة فوتن وادفر الباب جبوري ومن أسولف بالغليجة. أرد أريد أتزامط وياك، أرد للملفع ودكت العليجة، للشرقاطة فوتن وادفر الباب جبوري ومن أسولف بالغميجة. نص أصواتكم بالله تاشوف، نص أصواتكم بالله تاشوف. ألو ألو ألو، مشتاق لك موت الحويجة. الجمهور الكريم صادق حضور حسب عدله ومقامه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكت حتى تسمع. جندي عراقي ذهب لتحرير منازل أهله وإخوته في الموصل، علما أنه لا يمتلك منزلا سوى تلك الغرفة الصغيرة التي ولدت على رحم التجاوزات. بعد أن ضحينا له بأرواحنا، ها هو لم يمنحنا مترا واحدا لنخفو به. عتاب إلى وطني، وطن ما بيك يوسف ليش خلقه كبير؟ ويلي الله. وطن ما بيك يوسف ليش خلقه كبير؟ ما شلت الحمل حطيت تجمال، أحرر بالبيوت وعايش بلا بيت، أحرر بالبيوت وعايش بلا بيت، وانت وياي بس تخيل الحال. اللي اجوا من تالي صاروا شمسك ويحجون، وانا لهسه عايش عيشة اللالة. هدني هدني، لقيتك من جنت بس قاعد ما مزروع، مو شامل اجاك وشايل سلال. هدني هدني على الثجيله، هدني على الثجيله الناعمه بلا صيد، عيب على السواجه لما صدت. وطن ما بيك يوسف ليش خلقه كبير؟ ما شلت الحمل حطيت تجمال، احرر بالبيوت وعايش بلا بيت، وانت وياي بس تخيل الحال. اللي اجوا من تالي صاروا شمسه يحكوا ويحجون، وانا لهسه عايش عيشة الله. لقيتك من كنت بس قاع ما مهيوب، مو شامل اللي جاك وشايل سلال. هدني هدني على الثجيله الناعمه بلا صيت، عيب على السواجه تقرنا صفاله. خرخش غيرتي المحارات الخاص، خرخش غيرتي، خرخش غيرتي المحارات الخاص. شلب من التواضع ديرته وشال، سولفنا على اذن الغيم والدليك، مولح من مشيته تبين افعاله، مر بي الظهر تلقاني خوش هلال. مر بي الظهر تلقاني خوش هلال. انا من الليل بايق هيبت هلاله، مو ناطور بس ما نام من العيب المضيف تغفى عيني برد الهلال. مو ناطور بس ما نام من العيب المضيف تغفى عيني برد الهلال. الشرف مثل النهر من يمشي في القلوب، الشرف مثل النهر، الشرف مثل النهر من يمشي في القلوب. المرة ما تنزقي برجال هشمان، لا يقهرك الحافي، لا يقهرك الحافي، وهذا مو مقياس. جو ابطال حرامي يقدر نعامل، لا يقهرك الحافي وهذا مو مقياس. جو ابطال حرامي يقدر نعامل. ولا تاخذ الوادم على المظاهر، لا المال جفوف تلقى شمها الابطال ومخوعه. هي مو بالملقى والشارب ثخين، خويا تنهاب الزلم بافعالها. وهو مو بس انا بس رهمت لي هيك الموصل حديثه اتخذ. الزلم بافعالها. هو مو بس انا، بس رقمت لي هي الموصل حديث انتخت خيالها. لا تطبيها، لا تطبيها، لو قلبك رجيج تضيع بيها وتنحسب بذيالها. صير مثلي ودور الما يعتنيك، الطلقة ذا تبعد انا عنها. اويلي. لا تطبيها، لا تطبيها، لا تطبيها، لو قلبك رجيج تطيح بيها وتنحسب بذيالها. صير مثلي ودور الما يعتنيك، الطلقة ذا تبعد انا عنها. ليش تتهمني وقلت جيت انا اموت؟ الحشد ما تاخذ الممالة، الحشد طبلها من كانت تفور وما تعرف الساتر من ذلالها. الحشد طبلها من كانت تفور وما تعرف الساتر من ذلالها. هي قسمه وانت زلمة وما دريت، القاع نثيه وتاخذ الاحلال. هي قسمه وانت زلمة وما دريت، القاع نثيه وتاخذ الاحلالها. دوس بطن القاع تلقى الشمع عزيز. دوس، هي قسمه وانت زلمة وما دريت، القاع نثيه وتاخذ الاحلال. دوس بطن القاع تلقى الشمع عزيز. منها قيس الشمع عزيز الطالع.